الأنواع بتاعتها، وبعد كده نشوف الإكزامبلز اللي هم عاوزينكم تعرفوها، دي الليستة اللي احنا شفناها من شوية، وبعدين نقول لك التعريفات اللي احنا عاوزين إن انتوا تعرفوها. الجسم فيه حوالي 206 عظمات. العظمات ديت بتنقسم إلى لونج بونز اللي هي زي الفيمر مثلا بتيجي، وبعدين شورت بونز زي الكاربال بونز وزي التارسل بونز، الفلات بونز زي الجمجمة والإيلياك بونز، وبعدين سيسامويد بونز اللي هي ديت العظام المساعدة. أشهر مكان للسيسامويد عند الصباع الكبير بتاع الرجل، يكون فيه عظمتين صغيرين كده عشان تمسك فيهم أربطة معينة وحاجات كده بتساعد جدا في الفانكشن بتاعت الصباع الكبير. وبعد كده كومبلكس بونز اللي هي العظمة الملخبطة اللي هي زي الفرتبرا مثلا، زي السكرم والحاجات اللي زي كده. دول الأنواع الخمسة بتوع العظم الموجود جوه الجسم. كلمة فراكشر معناها اللي هو discontinuity أو disruption of the continuity of the cortical and cancellous cortex. الكورتكس اللي هو حرف العظماية، والكانسيلس اللي هو جوه العظماية اللي هو العظام الداخلية فعلا. يا إما الكورتكس تتكسر يا إما الاثنين مع بعض يتكسروا، ده ليه اسم هنقوله دلوقتي. وبعدين dislocation معناها خلع لازم يكون في الجوينت اتفصل من بعضيه اسمه dislocation. إذا كانت الفصلة مش جامدة قوي اسمه subluxation، إذا كانت الفصلة جامدة قوي اسمه dislocation. fracture dislocation يعني حصل كسر في العظماية والجوينت اللي جنب منها انفصل منها. بيحصل كتير قوي في الفور ار، لما الارنر والريديوس يتكسروا يتكسر الريديو ارنر او البروكسيمال ريديو ارنر يحصل فيه dislocation. اوبن او كلوز دي سهله. كسر اوبن يعني السكين اتفتح، يعني حصل مثلا كسر في الايديا والسكين اتفتح. الكلوز حصل كسر والسكين مفتوح. ايه الفرق بين الاثنين؟ لما السكين يتفتح خطر جدا عشان الانفكشن يدخل جوه الكسر وتحصل مشكله رهيبه، لان اي حد بيتكسر طبعا مش بيقولوا معقم، بيتكسر في الشارع، وبالتالي التراب ومش عارف ايه واللي انت عارفه كله بيبقى موجود في الحته دي، فبيبقى عرضه جامد قوي للتلوث. سيمبل ولا كومينيوت؟ سيمبل فراكشر يعني قطعتين، يعني في كسر كده قسم العظمايه الى قطعتين. كومينيوتد يعني متفتت، يعني اكثر من قطعتين، 3 4 5 زي ما يطلع دوت اسمه كومينيوتد فراكشر. كومبليت او انكومبليت. كومبليت يعني قطم العظمايه كلها. انكومبليت اللي بيسموه جرين ستيك اللي هو زي ايه؟ البطاريه، حته اتكسرت والناحيه الثانيه لسه مش اتكسرت. ادي الانواع بتاعت الفراكشر. اول واحد ترانسفيرس، ثاني واحد اوبليك، ثالث واحد سبايرال يعني حلزوني، رابع واحد كومينيوت، خامس واحد اسمه ابلشن. ابلشن يعني في ليجمنت او تندون ماسك حته عظمايه، انت ضغطت على التندون ده راح واخد العظمايه من مكانها مخرجه بره، زي ما بيحصل في الكوكيت وبيحصل في اماكن كتير. امباكتد يعني مدكوك. انت المثال بتاعه في السباين مشهور جدا، واحد وقع من مرتفع راحت السباين اتدكت كده، دوت اسمه امباكتد فراكشر. فيشر يعني شرخ بس وليس كسر كامل. جرين ستيك يعني العظمايه مكسوره من ناحيه وسليمه من الناحيه الثانيه. الفراكشرز اللي هم كاتبينها عندكم في البتاع البوكس، بوكسر فراكشر اللي هو فراكشر اوف ذا فيكس او الفوكس بتتارك. قد يكون مسمينه كده لانه في الناس دول اللي بتوع البوكسنج بيعملوا كده. الفراكشر دوت لما ياخد رقم 5 الميتاكاربال او رقم 4 الميتاكاربال اسمه بوكسر، اسمه بوكسر فراكشر. فدوت بوكسر لانه واخد رقم 4 في
لأنه كان بوكسر لأنه واخد رقم 5، وهذا الفراكشر حيوي جدا محتاج تثبيت، يعني لازم تحط شريحة وتحط مسامير علشان يمشي بسرعة ويجيب ما يحصلش فيها مشاكل. ودي طريقة من طرق التثبيت. في طبعا أنواع من الجبس دلوقتي اللي هي جبس بلاستيك وجبس مش عارف إيه وحاجات كده، ممكن يعني تبقى أخف شوية من الجبس العادي. الاسكافويد مش عليكم، بس أنا شايف إن أنت لازم تعرفها. الاسكافويد هي أول عظمية في وش الراديوس على طول. فلما واحد يقع على اوت ستريتش هاند، يعني ايده مفروده كده، يكسر الاسكافويد. مشكله الاسكافويد ان الدم بيدخل لها من الحته البعيده من الديستال وول، فلما الاسكافويد تتكسر كده في النص، الحته ديت ما بيوصلهاش الدم، فتموت على طول ويحصل فيها افاسكولار نيكروزس، هو ديث اوف ذا بون. عشان كده الاسكافويد من العظم المشهور قوي لما يتكسر من خايفين احسن يموت، لان الدم واصل من هنا، والكسر بيمنع الدم عن الحته اللي اسمها البروكسيمال. الاسكافويد كومنلي بتتكسر في الويست، في الوسطى يعني بالظبط، فلما يقع الواحد على الاوت ستريتش هاند يروح الوسط بتاع الاسكافويد مكسور. الاسكافويد معروف ان لما يتكسر وانت عملت له اشعه في نفس اليوم مش هتشوف الكسر، كل الناس عارفين الموضوع ده، لكن لما تستنى يوم او اتنين تشوف الكسر على طول. ودكاتره العظام بيبقوا عارفين ان الاسكافويد مكسوره من غير اكس راي، عندك منظر معين كده بيقول ان الاسكافويد مكسوره، تعمل اكس راي تطلع مفيش كسر، تستنى يوم تعمل اكس راي تلاقي كسر ده. قلنا احنا من شويه البوزيشن بتاعت الاسكافويد، ودوت المنظر بتاع الايه؟ بتاع الفراكشن. مطلوب مننا نحدد مكان الفراكشن وهو شبه ثابت يعني في الويست والاسكافويد، وبعدين نبص على العظمايه دي هل هي ماتت ولا لسه. علامه العظم اللي ميت انه بيكون سكليرال، لما تشيل الدم من العظم الدنسيتي بتاعته تعلى، لما تشيل الدم من العظم الدنسيتي بتاعته تبقى اعلى من الطبيعي. فاحنا كل لما نبص على الاسكافويد مكسوره نشوف الدنسيتي بتاعت العظمايه ديت زي بقيه الاسكافويد والعظم اللي جنبها، نبقى عارفين ان لحد دلوقتي ما حصلش افاسكولار نيكروزس او حصل ديث اوف ذا بون. لكن في صوره السي تي ديت كلكم شايفين الفراكشن، وشايفين طبعا ان الحته ديت از مور سكليروتيك عن هنا وعن هنا وعن هنا، يبقى معنى كده ان المريض دخل في سكه الايه؟ الافاسكولار نيكروز. لما العظميه تتكسر في الام ار دوت الكسر، طبعا اي كسر بيكون حواليه بول مارو اديم ميه، الميه بتكون سودة في التي 1 وبيضة في التي 2 زي ما انت شايف كده، فبتكون الميه سودة هنا وبيضة هنا. لو حصل كده يبقى ده فراكشر بس من غير افاسكولار نيكروز. لكن لو لقيت الاسكافويد مكسور والحته ديت سودة في التي 1 وسودة في التي 2 يبقى دوت سكليروزس، وتبقى العظمايه دلوقتي فيها افاسكولار نيكروز. يبقى لو كانت ايديما بس يعني بيضة في التي 2 يبقى ده شيء طبيعي والكسر يكون مفيهوش مشكله لحد دلوقتي. لكن لما تبقى مسوديه في التي 2 ومسوديه في التي 1 معناها ان هي سكليروتيك، ومعناها ان هي فيها افاسكولار نيكروز. يبقى دوت الاسكافويد مكسوره اهوت من النص، الحته اللي قريبه مور دنس عن بقيه العظم الثاني، معنى كده انها ايه؟ فيها افاسكولار نيكروز. السي تي نفس الحكايه، ادي الكسر بتاع الاسكافويد، الحته ديت نورمال مور دنسيتي، الحته ديت مور سكليروتيك معناها ان فيها افاسكولار نيكروز. دي الطريقه بتاعت علاج الاسكافويد فراكشر، بتحط مسمار علشان تمسك العظمتين في بعض علشان تدي فرصه ان الحته ديت يحصل فيها بلاد سبلاي فتبتدي ترجع تاني من اللي حصل. دوت بقى مهم جدا، سواء كان مكتوب في بتاع الكوريكولم مش مكتوب، لكن الراديال فراكشر من الحاجات الخطيره جدا في العلم، انك انت لو ما شفتهاش
الإلبو بيخرب على طول. ف this is a common injury. يعني كتير جدا بتشوفها في الكلينيكال براكتس، لكن من كتر ما هي بتعدي عليك بتبقى خطر، لان الراديال هيد مش لازم يكون زي ده كده واضح جدا وخفيف كده وكل حاجه، ساعات يكون شرف رفيع قوي وانت مش شايفه خالص. بس عندنا طريقه جباره جدا بتعرف بيها اللي هي ايه؟ اتمنى بس ان هو يكون طيب. Hi, I'm Dr. Andrew Dixon from Radiopedia.org, and in this tutorial we're going to learn how to recognise an elbow joint effusion on a lateral radiograph. This is an important clinical skill, particularly in the setting of trauma, where a joint effusion is almost always an indication of an elbow fracture. So we're going to start with a little pre-test. Here are 6 elbows from 6 different patients, some of which have effusions and some of which do not. Have a look yourself and try and work out where the effusions are. If you're not already, then I recommend watching this video in high resolution, as diagnosing an elbow joint effusion requires subtle detection of the elbow fat pads. So let's begin by looking at the elbow fat pads, which normally sit adjacent to the distal humerus, from which they are separated only by a thin reflection of joint capsule. The anterior fat pad fills the shallow coronoid fossa, while the posterior fat pad sits within a much deeper olecranon fossa. Here's a lateral radiograph of a patient who has chronic gout affecting their olecranon bursa, but who does not have an elbow joint effusion. You can see here the normal orientation of the anterior fat pad, which is detectable just in front of and paralleling the distal humerus. It is visible as a darkened area because the fat is considerably lower density than the adjacent musculature. As is normal, the posterior fat pad is not seen, as it is hidden within the olecranon fossa. These T1 weighted MRI images in a patient without a joint effusion demonstrate nicely why the posterior fat pad remains hidden by bony structures on a lateral image, while the anterior fat pad sits visible. Here's an example of a normal child's elbow, which also demonstrates the expected appearance of the anterior fat pad and an undetectable posterior fat pad. Let's now have a look at what happens to the fat pads in the presence of a joint effusion, which we have coloured red in this diagram to indicate hemarthrosis. As you can see, the effusion expands the capsular recesses and displaces the fat pads away from the humerus. The anterior fat pad is pushed outwards and upwards, while the posterior fat pad is displaced posteriorly. Here's a patient with a radial neck fracture who has a large elbow joint effusion. You cannot see the joint fluid or blood because it is of similar density to muscle, but what you can see is the displacement of the low density anterior fat pad, which we can draw in here, and from which we can imply that there must be an effusion. We can also see the posterior fat pad protrudes behind the posterior margin of the humerus, known as the posterior fat pad sign, implying abnormal distension of the posterior joint recess, which we can draw here. And for further correlation, here is a CT image confirming how the low density fat pads are displaced by an effusion. The triangular appearance of the displaced anterior fat pad has been likened to that of a sail, and for this reason it is often referred to as the sail sign of elbow joint effusion. So let's return now to our 6 cases and see how many effusions we can find. A, B and D are all adults with joint effusions, each demonstrating sail signs and posterior fat pad signs. B is the patient we have already seen with the radial neck fracture, while A and D have subtle radial head fractures, which are the most common cause of an elbow joint effusion in adults. F is our friend with chronic gout who does not have an elbow joint effusion, while C and E are paediatric patients, with C being the normal example without a joint effusion, and E being a patient with an elbow joint effusion related to a supracondylar fracture, which is the most common cause of an elbow joint effusion in children. So hopefully now you'll be able to confidently identify elbow joint effusions on lateral radiographs by looking for the sail sign and the posterior fat pad sign. You can خلاصة القضية إن هو بيقول لك أنت ممكن من الإكس راي تعرف إذا كان الواحد دوت عنده جوينت إفيوجن ولا لا. بناء على إيه؟ على الفات اللي موجود على اليوبرس بتاعه. لما يحصل مية جوه الجوينت بيرفع الفات يخليه عامل زي المثلث كده، زي السين أو القلع بتاع المية. فأنت لو تعمل لاترال إكس راي بالإيه؟ ولقيت الفات مرفوع كده
زي ما انت شايف تعرف ان في كسر مليون في المية. خلاص؟ اذا كان دوت عيل صغير يبقى الكسر في اليومرس سوبرا كوندايلر فراكشر. اذا كان واحد ادلت يبقى الكسر في الريديوس، يعني راديال نيك او راديال نيك فراكشر اللي انت شايفه دوت كده. فالسيل ساين معناها ان الفات اترفع نتيجه وجود ميه جوه الجوينت خليته عامل زي قلع المركب كده من قدام ومن ورا الاثنين مع بعض. بيبان كويس جدا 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 في اللاترال اكس راي، بس تكون يعني لاترال اكس راي ترضي ربنا، مش العفاشه اللي احنا بنشوفها يعني شكلها صعب جدا. اذا لو لقيت الفات باك ساين في السيتي، طبعا في السيتي ما عندهاش مشكله لو هو واضح جدا، لكن في الاكس راي بتبقى واضحه. اول ما تلاقيها تعرف ان في عظميه مكسوره، والكسر يعتمد على سن العيان. لو كان واحد كبير يبقى الريديوس مكسوره، لو كان عيل صغير يبقى اليومرس هي اللي مكسوره. الكلام الخزعبلي دوت زي ما قلت لك ملوش قيمه. مثلا هم سابوا كل الفراكشنز ديت وشبط في ده اللي هو الانتركوندايلر انترتروكانتريك فراكشن. انت عندك الهيب بتتكسر في 4 اماكن، 3 منهم جوه الجوينت ودي خطيره جدا. الكسر اللي جوه الجوينت خطير، الانتر ارتيكولار فراكشر، لكن الكسر اللي بره الجوينت يبقى في امل ان الجوينت يفضل سليم ما يجرالوش حاجه. فانت العظميه بتتكسر يا اما تحت راس الفيمر على طول اسمه سب كابيتال، يا اما في رقبه الفيمر اسمه ترانس سيرفايكال، يا اما عند البيز بتاعت رقبه الفيمر اسمه بيزي سيرفايكال. بغض النظر الثلاثه دولت موجودين جوه الكبسول بتاعت الجوينت اللي هي معموله بالاسم. اما اللي هم طالبينه من حضراتكم اللي هو ده يا اما انتر تروكانتريك يعني ما بين الليسر تروكانتر والجريتر تروكانتر، يا اما سب تروكانتريك يعني هنا في البروكسيمال بارت اوف ذا تيم. لما يحصل سب تروكانتريك فراكشر الماسلز اللي ماسكه في العظميه من فوق بتشدها لبره. كل الناس المكسورين في الحته دي لازم يكون ده منظرهم، تكون الفيمر مشدوده كده لبره. شايف العضلات دهيت بتشد الفيمر لفوق زي ما انت شايف كده، والعضلات اللي جوه اللي هي الادكتورز بتشد الشافت لجوه. كل الناس اللي بتتكسر في الحته دي لازم يكون هو ده المنظر، العظميه اللي فوق مشدوده لبره والعظميه اللي تحت مشدوده لجوه. طبعا في طرق كتير جدا للتثبيت واسامي كتيره جدا للمسامير دوت مش المفروض ان انت يعني مهتم بيه. الفراكشر اللي بعد كده اللي هم كاتبينه في الكوريكولم اللي هو اسمه تيبيال بلاتو، الحرف بتاع التيبيا من فوق. التيبيال بلاتو اسمه بامبرز فراكشر، والبامبر هو ده اللي هو العربيه عندها اكسدام كبير جدا. ايه اللي بيحصل؟ انت واقف كده في حالك راحت جت العربيه خبطتك كده، ايه اللي بيحصل في الركبه؟ بيحصل لها زي فليكشن لجوه، لما تتنقل كده هو لجوه التيبيا تتكسر. جه واحد قال لك انت عندك التيبيا ممكن تتكسر 6 انواع، وحش غريبه جدا انك انت لا يمكن تلاقي تيبيا فراكشر بره السته دول، بس انت طبعا كبر دماغ، لان احنا حتى في الاشعه كدكاتره الاشعه اقصى حاجه بنقولها ان في فراكشر اوف ذا لاترال تيبيال بلاتو ريتشنج ذا ارتيكولار بارت، واذا كان منخفض شويه نقول ان هو ديبريسيف بس مالناش دعوه بقى بالباقي. لكن تايب A وتايب B وتايب C وكل الكلام دوت خزعبلات، مش خزعبلات لكن موجود في الحقيقه، موجود كل واحد من دولت موجود في الحقيقه. بس احنا افرض انا مثلا بكتب تقرير وبعدين لقيت فراكشر في التيبيال بلاتو، بروح فاتح الانترنت على الصفحه ديت واشوفه انهي رقم فيهم واكتب ان دوت رقم 4 رقم 5 وهكذا. بس انت كل اللي يهمك في الموضوع حاجتين. الحاجه الاولانيه هل الفراكشر دوت واخد ناحيه واحده من التيبيا ولا واخد الناحيتين؟ ديت اول واحده. ثاني حاجه هل الفراكشر اثر على الارتيكولار سيرفيس يعني وصل ليه يعني بدخل جوه الجوينت ولا لا؟ ثالث حاجه هل هو منخفض ولا مش منخفض؟ منخفض دي مهمه جدا في العلاج، هل هو ديبريست فراكشر ولا مش ديبريست فراكشر؟
نيجي بقى الفراكشرز اراوند الانكل، دولت سهلين جدا. الفراكشرز اللي هي اراوند الانكل دولت الراجل دوت عاملهم بطريقه مفصله، بص ان انت تحفظهم كده، سهلين جدا جدا. Hey Doc, I was skiing down this hill and I couldn't avoid hitting the tree. Now my ankle really hurts. Can you help me? Come right away. يبقى ادي الفراكشر، واحد اسمه ويبر هو اللي عملها. ادي الانكل الطبيعي دوت التيبيا، وده الفيبيا، وده الليجمنت اللي احنا قاصدينه اسمه سيندزموزس او سيندزموتيك كومبلكس، اي اسم يعجبك، المهم سيندزموزس وخلاص. لو الفراكشر حصل تحت السيندزموزس اسمه تايب A، لو عند الديزموزس تايب B، لو فوق الديزموزس تايب C. خلاص؟ بغض النظر ايه اللي حصل في التيبيا، اتكسرت، فضلت سليمه، مش عارف، اي حاجه حصلت في التيبيا مالناش دعوه، الكلاسيفيكيشن كلها على الايه؟ على الفيبيا. فده هو التايب A. التروما جت من بره، يعني من اللاترال اسبيكت، لوت التيلس والكالكينيس كده لجوه، راح الفراكشر حصل في الفيبيلار هيد او في الديستال بارت اوف ذا فيبيلا، بس السيندزموزس زي ما هو اهو. ادي كسر عند التيب بتاعت الفيبيلا، لكن الفيبيا سليم، ممكن تتكسر ما تتكسرش مش قضيتنا، المهم ان ايه؟ الفيبيلا مكسوره في انهي حته. الفراكشر رقم 2 او رقم بي اللي هو عند الليجمنت بالظبط، عند الديزموزس، والتروما بتكون جايه من الميديال اسبكت من جوه، يعني بيكون الرجل اتلوت لبره كده، فالفيبيلا بتتكسر، وقد يكون معاها التيبيا تتكسر زي كده. ادي الفيبيلا مكسوره وكمان التيبيا مكسوره. تايب سي لما يحصل الفراكشر فوق الليجمنت. هتقول لي هو الليجمنت ده بيبان في الاكس راي اصلا عشان اعرف هو فراكشر ولا لا؟ اقول لك لا، اقرب حته ما بين التيبيا والفيبيلا هو ده مكان الليجمنت، اقرب مكان، اقرب حته هما لازقين في بعض فيها هو ده المكان بتاع السيندزموز. فلو حصل فوقيه يبقى دوت اسمه ايه؟ تايب سي. والتايب سي ده هو ممكن زي ما انت شايف كده كسر الفيبيلا بعيد عن المكان بتاع السيندزموز، ممكن التيبيا تفضل سليمه وممكن تتكسر. عندك حاجه معلش هم كاتبينها برضو في البتاع اسمها تراي ماليولار فراكشن. انت عارف الجسم فيه او الانكل فيه كام ماليولس؟ اثنين مش كده؟ ميديال ولاترال صح كده؟ يعني اللاترال ماليولس بتاع الفيبيلا والميديال ماليولس بتاع الايه؟ بتاع التيبيا. امال التراي دوت يعني ثلاثه دول من فين؟ قال لما اللاترال ماليولس يتكسر والميديال ماليولس يتكسر والبوستيريور بارت اوف ذا تيبيا يتكسر اسمه تراي ماليولار فراكشر. خلاص؟ مكتوب في الكوريكولم بتاعكم، لازم تعرف ايه هو التراي ماليولار فراكشر، اللي هو فراكشر اوف ذا فيبيا and التيبيا من الميديال اسبيكت والتيبيا من البوستيريور اسبيكت. نيجي بقى للبلفس. البلفس عظمايه مركبه جدا، يعني فيها مشاكل ومفاصل والكلام ده كله.
كسر عادي في البلفس يعني حته كسر خلاص، ده زي اي كسر بيحصل في اي حته. لكن البلفس بالذات عنده 3 انواع مشهورين جدا من الفراكشر، ولما انت تيجي تكلم اي دكتور في الاشعه تقول له فراكشر بلفس، اول كلمه على لسانه اوبن بوك. اوري لك انا دلوقتي يعني ايه اوبن بوك ويعني ايه بقيه الفراكشرز دي. Pelvic fracture overview. Anatomy, you find here the SI joint, the ischium, pubic bone, symphysis pubis, ilium, sacrum, and the strong sacroiliac ligaments. The sacroiliac joint have posterior ligaments that is very strong, and the stability of the pelvis depend on the integrity of the posterior weight-bearing sacroiliac joint complex and transfer of the weight from the spine to the lower extremity occur through that joint. The pelvis is a ring. When a force occurs, it will injure the ring in the front and the back. The anterior injury and the posterior injury. The anterior injury is usually obvious, will be noted on radiograph, and usually associated with a posterior injury or a fracture. The posterior injury could be occult. Always look at the back of the pelvis. Unstable pelvis will have a gap or comminution. The posterior fracture is serious. We need significant blood transfusion, we need surgery, and the outcome will be unpredictable. That posterior fracture is a serious injury that will lead to instability of the pelvis and a lot of bleeding. This bony instability, if it is not corrected surgically, it can cause late deformity, limb length discrepancy, and pain. Types of pelvic fractures. There are 3 types: anteroposterior type, lateral compression type, and the bad vertical shear type. The first type is the anteroposterior compression type. You can have that with a pubic rami fracture, as you can see here in the slide, or you can have it as an open book type. When the symphysis pubis opens up, we call it symphysis pubis diastasis. Treatment: close the book, pelvic binder or sling, surgery if the symphysis pubis diastasis is more than 2.5 centimeter. The surgery can be done through an external flexor or a plate. This is an example of external flexor of the pelvis. This is an example of anterior plate. You can see here is the incision. After you reach the bone, you will try to reduce the disruption of the symphysis pubis. Then you fix the symphysis pubis with the plate. The lateral compression type. It is the most common type of fracture and is usually impacted and not displaced. It has a good prognosis, usually doesn't require surgical fixation. The third type is the vertical shear fracture. It is a bad fracture. It needs surgery anteriorly and posteriorly. It needs blood transfusion, extensive blood transfusion. Outcome is guarded. Initial external flexor may be needed to control the bleeding. You probably will use traction in the emergency room, which will reduce the vertical displacement and decrease the motion at the fracture site. You may also use a pelvic binder in the emergency room. Vertical shear fracture are stabilized surgically by anterior stabilization using plates. Reduction of the symphysis pubis is done before fixation.
And here is the anterior fixation. Usually, this fracture will need to be fixed posteriorly. We usually use posterior screw fixation. You can see a CT scan that shows the posterior screw fixation. All my videos and these خلاص القضية انت عندك 3 انواع غير السيمبل ده شرح وخلاص. واحد اسمه اوبن بوك، واحد اسمه ويند سويت او لاترال كومبريشن، واحد اسمه فيرتيكال شيت. ايه هو الاوبن بوك؟ واحد اتخبط من قدام راح البلبس اتخسف من بعضيه، دوت اسمه اوبن بوك فراكشر. لما تبص على السيمفيسيس بيوبس بتلاقيه بعيد عن بعضيه زي ده كده، دوت اسمه اوبن بوك فراكشر. لازم زي ما قال لك كده تبص ورا علشان لما البلبس بيتفتح كده السيكرو ايليك بيخرج من ورا، ودي البوستيريور انجري خطر جدا جدا جدا، لان بتعمل هوريك فيلم دلوقتي بتنجر الفيسلز وتعمل نزيف رهيب. واخطر كومبليكيشن في البلفيك فراكشرز هو النزيف، يعني الواحد بيموت اصلا من كتر النزيف لان في فيسلز كتيره حوالين البلبس لما يتكسر بتتقطع. فعشان كده بيحتاج نقل دم كتير جدا جدا ويحتاج سيرجري عشان تثبت او قال لك لو المسافه ما بين البيوبك سيرفيسز اكتر من 2.5 فهو محتاج جراحه، مش اكتر من 2.5 فتلبسه الحزام دوت اللي هو يضم البلس على بعضيه لحد لما الامور تبقى كويسه. الثاني اللي هو قال لك عليه اشهر واحد اللي هو اسمه لاترال فراكشر، بيسموه ويند سويت. ويند يعني ريح، لما الريح تقوم قوي الشجره بتميل كده، صح؟ هو دوت بالظبط. شايف انت البلفيك بون مميله ازاي؟ مميله كده لانها اتخبطت من الجنب. لما البلبس يتخبط من الجنب البلفيك بون تميل كده، فلما تميل كده تكسر السيكرم اللي ناحيتها وتفسخ السيكرو ايليك جوينت بتاع الناحيه الثانيه. بالرغم من كده ان هو فراكشر كويس جدا وما بيعملش نزيف وبيتعالج كونسرفتيف يعني من غير جراحه او حاجه. ثالث واحد بقى ارذل واحد في الدنيا اسمه فيرتيكال شير. فيرتيكال شير يعني انت وقعت من ارتفاع بس على ناحيه واحده من البلبس، ما وقعتش على المقعدات، وقعت على ناحيه واحده، ناحيه واحده هي اللي اتخبطت. فلما تتخبط بتطلع لفوق الناحيه الواحده دي اللي انت شايفها، فلما تطلع لفوق البيوبيك بونز تتكسر والايليك بون تتكسر الاثنين مع بعض، دوت اسمه فيرتيكال شير. يعني خبطت البلبس من تحت لفوق عن طريق نوع معين من التروما، انت وقعت بس وقعت على حاجه يعني على ناحيه واحده. دوت بقى اللي بيقول لك ان اخطر حاجه في البلفيك فراكشرز ان يكون في نزيف، دي اخطر حاجه في الدنيا. والنزيف بيكون مفجع جدا لانه انت بصيت على حوض الواحد تلاقيه وارد. pelvic fractures with bleeding. Pelvic fractures may cause significant bleeding. The sacroiliac joint has important anatomy to the superior gluteal artery and to the sciatic nerve. In addition to the superior gluteal artery, there is an important obturator artery in the vicinity of the pelvic bone. The superior gluteal artery is responsible for the majority of bleeding in pelvic fracture with arterial injury. However, most of the bleeding in pelvic fractures is from the veins and the fracture itself. Hemorrhage is the most life-threatening complication associated with pelvic injuries. It is usually hemorrhage of the superior gluteal artery. Approximately 10% of patients will have severe bleeding. Severe bleeding usually occurs in fracture patterns that are highly unstable to both rotational and vertical forces. The first type is ABC3, an open book-like type
You can see in the front the symphysis pubis diastasis, and sometimes it is the pubic rami that are fractured. In the back, the sacroiliac joint is totally disrupted and the pelvis is in external rotation. You can see here all the ligaments are disrupted. The second type is the vertical shear fracture. The hemipelvis goes up. It is a bad fracture. You can see most of the ligaments are disrupted from front to back. You can see the two types, the anteroposterior compression fracture and vertical shear fracture. These are the two types that will bleed heavily and will require a lot of blood transfusion. The mortality rate is directly related to shock at the time of presentation. Bleeding from the superior gluteal artery may be fatal. How do you treat patient with pelvic fracture and major bleeding? A decrease in the blood pressure of the patient indicates that the patient lost approximately 35% of their blood volume. Some of the treatment options. يعني موضوع العلاج مش مهم جدا بالنسبه لك، لكن انا قصدت اوري لك الفيلم دوت عشان تشوف الدم اللي عامل كده، عشان تعرف ان البلفيك فراكشرز اخطر حاجه فيها مش ان هي تلحم او ما تلحمش او البلفيك انستابيليتي او اخطر حاجه فيها نزيف. واكتر اثنين يمسكوا هو الاولاني والثالث. اللي في النص دوت كويس بتاع الريح ده فراكشر كويس ما بيعملش مشاكل كتير، لكن الاوبن بوك والفيرتيكال شير اللي هو نص البلفس دوت بيطلع لفوق، هم دول اكتر حاجتين بيخربوا الدنيا ويعملوا بليدنج جامد جدا، واي حد ما بينتبهش للحكايه ديت ممكن المريض يموت منه. هذا بالله.